تغلبون 5 تغلبوهم 6، يقوون 10 تغلبوهم 11، بس على كيفك على كيفك. لك تونس بيهم double pass، لعب العب الصحيح. وافر كل افر هم سلوكيتهم التنظيمية غلط، تنظيمهم الدفاعي غلط، ما في ضغط، فريق ما في ضغط، من فريق ما في ضغط تقدر تجتازه بس لا تعطيه كرة. طبعا الفريق كله صاعد، فريق كله صاعد، تصير كرة محمد شوكان يعطيها ضغط، ايش يسوي اللاعب؟ يستلمها ويروح يبتسم. احنا لازم مهند يشتغل بين اشباه الوسط، وكل كرة تروح من العمق، لا ذولا يعني ذاك اليوم انتم سويتوا ليش نجحتوا؟ شوكان وعمار، انتم ليه تروح الفريق الاثنين؟ انتم شلون نجحتوا؟ كل كرة تروح على مهند، انتم الاثنين سريعين عليه، ويجي علي قاسم من الوسط، وين تروح الطوبة؟ تستلموها تدخلون عليهم سريع، 7 تغلبوهم والله، 7 اذا غلبتوهم 6 انا كل شيء ما، بس لازم تسوون اللي انا. فقدنا الكرة، شوكان شبه يمين، عمار شبه يسرى، الضغط حسب اتجاه الكرة، عمار يضغط محمد يدخل، محمد يضغط عمار يدخل. انت من ضمن الفريق وعلي عدنان يقطع للعمق. علي عدنان يقطع للعمق، مو هاي منطقة ضاغطة عمار. okay. انت لو نازل هنا، لو نازل هنا ما تصير هاي المنطقة. أنا متأكد الله يوفقكم. 45 دقيقة باوع، 45 دقيقة مع شرفاء عراقيين مظلومين، مظلومين. يلا يلا قول يا رب عليك.